R+2، 118 mètre carré. عندك ستوديو ديالك فوقها، يعني كنهضر appartement فوق ستوديو ديالك خاص بك. هادشي كنهضر على مدينة جديده، R+2، سكنه وغله، يعني تقدر تكون لتحت وتكون ستوديو الفوق. غيجيب لك واحد 2000 الا كان فراش، 2500 par mois. ويقدر عاوتاني تكريه في النهار، في ايامات الصيف تكري 300 350 درهم الليلة الواحده. اذا هادشي اللي جبت لكم اليوم خطير، appartement واعره، 118 mètre carré، جوج فرصادات وقريبه للبحر. معكم انس، نبداو ال tour ديالنا على هاد l'appartement، تفضلوا معايا. بسم الله على بركة الله. دخلت l'appartement هي هادي. une fois كتدخل من هنايا كتلقى séjour، وهذا على يديك اليمنى كنلقاو الصالون الكبير، تبارك الله ما شاء الله. مولات الدار خلات لكم l'appartement بالتريات ديالها، بالعلاقات ديال الخوامي ديال خلاتهم لكم. هاد les spots صغار. الصالون هو هذا كما قلت لكم. هنا كنلقاو ثلاثة الغرف، واحد، جوج، ثلاثه. نبداو من اليمين ديالنا، خلات لكم les tableaux. كنلقاو la chambre هي هذه الاولى ب les placards ديالها كلهم مغلفين من الداخل، العود acajou. هنايا la deuxième chambre هي هادي كما كتلاحظوا معنا بالبالكون ديالها. شوف ال séjour تبارك الله قداش. هنايا la deuxième chambre حتى هي ب les placards، troisième chambre عفوا، الغرفة الثالثة ب les placards ديالها. وهنايا la cuisine هي هادي، cuisine الكبيرة ب espace ديال table à manger، ولا دير فيها canapé ولا دير فيها شي حاجه. l'appartement فيها 118 mètre carré habitable. عاد عندك الاستوديو الفوق تا هو غنوري لكم ان شاء الله باذن الله. شوف les placards كلشي خلاتو لكم، la hotte كلشي. l'appartement باقا جديدة تبارك الله ما شاء الله. هنايا terrasse، la cuisine ديالك هي هادي. وهنايا على اليمين هنا كنلقاو espace كله فيه بلاصة ديال salle de bain و toilette، espace lavabo ديال les invités. وكذلك هنايا فين كاين l'installation ديال la machine à laver، وكاين les placards باش تحط فيهم المسائل ديالك. هنايا الطواليت ديالكم اكرمكم الله، وهنايا دوشات بطواليت اخرى ولافابو اخر. اذا هادشي اللي كاين. كان معكم انس، كما قلت لكم l'appartement فيها 118 mètre carré والاستوديو غنطلعوا دابا نوريه لكم. الثمن هو 96 مليون سنتيم قابل للنقاش. كما قلت لكم سكنه وغله، يعني تقدر تسكن تحت وراه كاري الفوق ورابح فلوس. هذا هو الاستثمار الناجح. نخلي لكم الرقم ديال السيدة باش توصل معايا نيشان. ايوا نمشيو نشوفوا الفوق دابا على بركة الله. اذا حنايا من التيغاس ديال الاستوديو اللي كاين الفوق، هنا كنلقاو السطح هو هذا، والاستوديو ديالكم هو هذا اللي تقدروا تانفيستيو فيه، انكم تفرشوه، ديروا فيه ثلاجه المسائل وتكريو لشي واحد بواحد 2000 2500 تدخل لكم الشهر. ولا تقدر مثلا تكريوه النهار في Airbnb، تكريوه بحال واحد 250 300 درهم في النهار، يعني تكريوها غير 20 يوم في الشهر راها 6000 درهم، يعني investissement زوين وقريبه للبحر. ما عرفتش البحر يبان لكم هنايا، يعني كنهضروا على واحد 10 دقائق ولا à pied توصل للبحر. cuisine هي هادي تقدروها صالون ولا بغيتو ديروها استعمال شخصي، ولا ديروا ليها الباب ديالها وترجع chambre كاستعمال في استثمار، يعني ترجع chambre بالتلفازه ديالها بال TV ديالها déjà كانت هنايا. هنايا salle de bain، lavabo، تغسلوا اليديات ديالكم. وهنايا la salle de bain اكرمكم الله. اذا هادشي اللي كاين. كان معكم انس، نتلاقاو في فيديو جاي. الرقم ديال صاحبه الشقة نخلي لكم في الفيديو، تواصلوا معايا نيشان نقول شنو الفيديو عند سي انس، بغينا نشوفوا l'appartement ديالكم. مرحبا بكم، جاي كترحب بكم في اي وقت. الثمن ديالها هو 96 مليون négociable. تبارك الله عليكم.